السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نهاركم مبارك سعيد. اليوم غنشارك معكم الخدمة ديالي، المهنة ديالي، يعني اللي كنخدم فيها قديمة من التسعينات وانا تنخدم فيها هاد الراندا، كلشي، يعني الصنعة التقليدية كنديرها. واليوم بغيت نشارك معكم حتى هاد الخدمة ديالي باش تشوفوها كيفاش كنخدم الراندا وكيفاش الدارس، ونقول لكم كيفاش تتعلمتها، يعني حتى العلامة ديالها اللي يعني عندها الرغبة فيها راه تعلمها، راه غير تعلمها. انا راه النهار اللي مشيت بغيت نتعلمها تعلمتها في نهار واحد، تعلمتها. مشيت عند صاحبتي، هي اللي كانت كتخدم الراندا وهي اللي شجعتني، ومشيت عندها.